حور خل ام الحسن هالليلة تتهنى نثر الملبس على الارض من لؤلؤ الجنة ما كنا من صنف البشر لا والله ما كنا ما كنا من صنف البشر كل الجمال اليوسفي يطلع جزء منه كل الجمال اليوسفي هلا هلا كل الجمال ما مثل مخلوق خلق شوفوا وتعوذوا برب الفلق شوفوا مثل الحسن ما صار بد شوفوا شوفوا يا حور